السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير وعلى خير. كنتسلم على الامهات ديالي، كنسلم كاع على الاصدقاء والمتتبعين ديالي من بداية القناة حتى لدابا، كلهم تنرحب بهم، كلهم تنقول لهم 100 مرحبا بكم في مطبخ فاتحة. اليوم عندنا واحد التحلية سهلة ورائعة وما فيهاش قوة المكونات، ولكن منعشه، راه كتجي بحال شكل المذاق تاع ال glace. خليكم عندوزو المقادير. بسم الله على بركة الله. هنا راه عندي نص لتر ديال الحليب، انا غنطحن كلشي في الكاس هانتوما، وجوج بنانات وال flan. شفتوا ال flan؟ ها هو ال flan ديال البنان. انا غنطحن كلشي في الكاس. عندي واحد جوج معالق ديال السكر، واللي بغى ينقص ينقص. بسم الله. جوج حيت البنان حلو. عندي واحد المعلقة ديال النشا، انا عندي هنايا معلقه صغيرة، انا غندير جوجات. ها نتوما درت جوجات. وعندي هنا واحد الياغورت ديال البنان تنطحنو، وفاش غنديرو ان شاء الله، فاش نديرو في المرحلة ديال الغليان عاد باش غنزيد ياغورت وغنزيد معايا شوية اللوز. بسم الله. صافي انا طحنتو. بسم الله. انا غنديه دابا يغلي ويعاود، يغلي ويعاود، ونعاود نرجع معاكم ان شاء الله. انا رجعت معاكم صافي. ها نتوما راه غلا وعاود راه ولا ثقيل. حيدوا دابا هادي، نزيدو داك العلبة ديال الياغورت. بسم الله. حركوه مزيان، عرفتي راه كتعطي واحد المذاق زوين. نزيد واحد المعلقة ديال المنسمات ديال هذاك المعلوم اللي عندي ديال داك البسكوي اللي تيكون مطحون عندي، ولا داك البقايا ديال البسكوي راه تيجيو فيهم ديك الطغزغيزه. وغنزيد شوية اللوز محرمش، كيعطي واعر ديك الطغزغيزه، وكيجي قلت لكم بحال ها نتوما تا هو هكا كنديرو داك اللي كنزين به صابلي، كيجي فيه داك ملي كتاكلو كتبقاو ديك القرماشه. صافي ها نتوما شوفوا كي جا. بسم الله على بركة الله. بسم الله. عرفتو راه فاش كيبرد مزيان راه تيجي بحال ال glace. شوفوا عمرت الكاس بزاف، تنقص منه شوية. صافي هادوك انا غندير واحد الزليفات اخرين. صافي دابا انا غنخليه حتى تهبط ليه ديك درجات الحرارة ديالو، وغندير ليهم السلوفان وغندخلهم ان شاء الله المجمد. هذا راه فيه ساعة تيوجد. انا دابا غنحطهم شوية للهواء بالزربه يبرد، حيت ما خصنيش ندخلهم الثلاجة هما سخانين حتى تنقص لهم ديك الحرارة ديالهم، ما يبقاش داك الباخ طالع. عاد باش خصني نغطيهم وغندخلهم ان شاء الله راه فيه ساعة غيبرد، ما غاديش تتعطل بزاف. ولكن انا غنحطهم دابا في المقودين مع الشارجم باش يدخل لهم داك الهواء. انا رجعت معكم البنات، كنت كنهضر خرجت على الموضوع. انا راه درت لها هنا خطه، درت لها واحد شوية تاع الشوكولاط، درت واحد راه ديال 4 ريال وحده، ذوبتها ودرتها. درت هنا شوية اللوز مهرمش، هنايا عندي مطحون، عندي كاين درت وزينت به، حيت هي فيها اللوز لداخل وفي هذا كيجي المذاق زوين بزاف بزاف. كتاكلوا تبغوا تزيدوكم مع البنان، هادشي كيتواتى. شوفوا اللوز والشوكولاط وهادشي كيتواتى مع البنان، كيجي زوين والمذاق كيجي مواتي مع بعضياته، راه كتجي رائعة ما شاء الله، والبنه والمذاق. وسهلة ماهله، ما كاينش حتى شي تعقيدات. كنتمنىكم البنات تجربوها، ولا عجبكم الاقتراح تابونا في القناة باش دائما يبقاو يوصلكم الجديد. وتنقول لكم عافاكم كثروا عدد كبير من اللايكات، الله يحفظكم الله ييسر لكم الامور. كنقول لكم صحتكم وبالصحه والراحة، الى فيديو قادم ان شاء الله. هانتوما تبارك الله هادشي راه مازال خاصها تبرد. هانتو شفتوا هانتو شحال ثقيلة، ها راه مازال. هانتو شوف، جربوها البنات، جربوها رائعة. ولي ما كيبغيش الحلاوة بزاف، ماشي جات حلوة، جات متعادله في الحلاوة. انا هاد الحلاوة مزيانه هكا، ما حلواش بزاف وماشي ناقصه من السكر، جات فنه في المذاق البنات. كنتمنىكم تجربوها، ولا عجبتكم تابوناو باش دائما يبقى لكم الجديد. تنقول لكم شكرا، الله يحفظكم، الله ينجيكم، الله يسر لكم الامور.